السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما هضرنا اون انتروداكسيون على لي شيموكوكين كوريو على لي ديفيرونت لين مناش كيتكون دابا، غادي نهضرو على ليتا ديال المارشي اون ان كو دوي، كيفاش نعرفو لا طوندونس يعني اون ان كو دوي، يعني بنظرة واحدة. دونك هنايا غادي نبداو بلا طوندونس اوسيير. لا طوندونس اوسيير كيلكو سوا لينيتي دو طون، يعني انا درت هنا واحد الجرافيك ديال لورو دولار اون اش ان، يعني نفس يعني نفس ليكسبليكاسيون بالنسبة ل اش 4 جورناليي 5 مينوت ويكلي، يعني كيلكو سوا، يعني كيلكو سوا لينيتي دو طون، يعني هادشي كيولي كيكون فالابل. بالنسبة لا طوندونس اوسيير هنايا كما كتشوفوا في هاد ليماج هادي، يعني غرافيك اورو دولار. عندنا لو نياج. اول حاجه يعني اون ان كو دوي كنشوف لو نياج، يعني لورينتاسيون ديال لو نياج، واش الي اورينتي على اوس على بيس ولا لو نياج بلا. اوكي. بالنسبه هنايا عندي لا كولور بلو، عندي لو نياج اورينتي على اوس، دونك كنقول بلي طوندونس اوسيير، يعني اوسيير. اوكي. الحاجه الثانيه يعني كنشوف هاد لي بري، هاد لي بري بالنسبه لهاد لي نياج، يعني هاد لو بري كيكون فوا ديال لي نياج، وكيكون فوا ديال هاد لي دو لين، يعني لا اس اس بي، يعني لو طون كونسون اي لا طون كونسين اي لا كيجونسين. دونك لي بري كيكون فوا هاد لي دو لين، وكيكون فوا لو نياج اورينتي ا لا اوس. تالت حاجة كنشوفها هي هاد لو شينكو ولا لاكينسبان اللي كيكون فوا ديال لي بري. اوكي. دونك لي كا لو كا باش تكون عندي واحد لا طوندونس كليرمون اوسيير، كيخص هذا يكون اورينتي على اوس. لي بري يعني مفوا هذا ومفوا هاد لي دو لين، وكيكون لو تشيكو اللي هو على اوس كذلك وفوق هادو كاملين. دونك فوالا ليكسبليكاسيون، هادشي اللي قلت يعني هو هنايا كتبه. بالنسبه لا طوندونس بيسير يعني مي برانسيب، يعني كيكون عندي واحد لو نياج، اول حاجه كنشوف لو نياج الي اورينتي على بيس. بعد كيكون عندي هاد لو بري هذا اللي كيكون يعني لتحت ديال هاد لو نياج، وكيكون الفوق ديال هاد، يعني لتحت ديال هاد لي دو لين. اوكي. دونك بالترتيب كيكون لو نياج لي دو ليني، يعني لا كيجون ولا طونكون، عاد لو بري، ومن بعد لو تشيكو كيكون يعني في التحت، هذا في لا طوندونس بيسير، يعني هو كيكون لتحت بيسير. الا كان الفوق لي بري وفوق هاد لو كيمو كتكون لا طوندونس اوسيير. فوالا. نزلو يعني فوالا هاد لي كونديسيون هما اورينتي لي بري دسو ولا لا غيسبان. اوكي. دونك غادي نمشيو دابا لواحد لا طوندونس نوتر او بيان واحد لا كونسوليداسيون، كذلك كنسموها لورانج ولا لا ديريف لاتيرال. هنايا هاد لو نياج ما كيكونش اورينتي، يعني كيكون واحد لو نياج بلا. الا شفتو هنايا هذا راه هو لا اس اس بي، وهذا لا اس اس ا، يعني لا اس اس بي اون بلو اي هاد لا لين اون روج، يعني لا اس اس ا. توجور هاد لا اس اس بي كيكون بلا. فوالا بلا. بلا يعني كيعطينا دي بلا هنايا، بلا بلا. لو نياج كيكون جينيرالمون بلا. بالنسبه لي دوطخ كومبوزون، يعني كل سوا هاد لو تشيكو ولا لا طونكون ولا كيتجون كيكونوا يعني داخلين في لي بري. فوالا لي بري على تشيكو يعني ماشي الفوق، يعني كيجيو كيدخل في لي بري هنايا وكيخرج من هنا وكيدخل، يعني كيبدا كيكاسي، يعني هاديك لا كاليتي ديال هاد لي لين
في هاد لا طوندونس نوتر ما كتبقاش، يعني كنهضروا هنا على لوبستاكل ou bien le support et la résistance. Ok, donc هنايا هاد لو تشيكو كما قلنا في لا فيديو بريسيدونت، يعني كل حاجه في اوبستاكل هاد تشيكو، يعني هاد لي تشيكو كيجي كيضرب هنايا كيلقى مثلا لي بخي ولا لو نياج كيعاود يرجع. مي في هاد الحاله في لا طوندونس نوتر يعني كيجي كيكاسي، يعني تو سامبلومون هذا وعاد يجي ويكاسي هنايا لو نياج ويكاسي لي بخي ويجي تاني هنايا ويكاسي، يعني كوم دون ديبور كما كيقولوا لي فرونسيز. هنايا لي بخي ها هو كذلك كيجي كيكاسي لو نياج كيغوكاسي كيكاسي كيغوكاسي. هنايا لو نياج كيكون بيسيير يعني في لا كولور ديالو كيجي كيعاود يدير واحد كيتويستي هنايا، هادي كنسموها تويست، يعني لو نياج كيكون بيسيي من بعد كيرجع اوسيي كيجي بيسي تاني، يعني لو كروازمون ديال الطونكون ديال لا اس اس بي ولا اس اس ا كيعطينا واحد لو تويست. وغالبا هاد لو تويست هو اللي كيانديكي ليا لا بيريود بلي بروبابل كو لي بري يدخلوا في واحد لا بيريود ديال رينج ou bien la consolidation. Ok, voilà. بالنسبة لهاد لي كومبوزون فهاد لا بيريود اللي هي واحد لا بيريود سون طوندونس غالبا ما كيبان ليا لي بلا، يعني لا اس اس بي كيعطينا دي بلا، هاد لا كيجون حتى هو كيدير يعني دي لونغ بلا، يعني دي بلا كبار باينين. وفي سميتو في لا بيريود ديال هاد لو رينج، يعني هاد لي بلا هادو غالبا ما كيكون هاد البلا ديال الكيجون كيجي في ميم نيفو ديال البلا ديال لا اس اس بي، وكيكونوا لينا واحد 50% ديال لو ريتراسمون فيبوناتشي. يعني الا شدينا لو ريتراسمون فيبوناتشي درنا هنا 100% وهنا مثلا زيرو كتعطينا هادي 50%. اوكي فوالا، هاد لي نوت هادو راه اكسبليكيين هنايا في هاد لي بوين، يعني كلشي حطيتو اون بوين، يعني كنحط كو لو بليز امبورطون. هما اس اس بي 50%. جو ركوب لي لين لو تويست هضرنا عليها، نياج كيكون ماشي اورينتي يعني كيكون بلا، لي بخي يعني على الانتيريور ديال لو نياج وكيكاسي وكيغوكاسي كوم دون دي بور. لا اس اس بي ولا اس اس كا ا اللي كيتكروازا بليزيور فوا اللي كنسمو واحد لو تويست. فوالا، كاينين دوطخ شوز هنايا بلي مثلا هاد لا زون اونتخ مثلا لا كيجون لا زون اونتخ لا كيجون اي لا طونكون كتكون مثلا هاد لا زون كبيرة على لو نياج. المهم هادشي راه كاين في الكتاب ديال خالد البوزيدي، دونك سي با لابيل حيتاش ديجا عندي دي زانديكاسيون يعني اللي كنعرفهم انا واللي يغنيوك على بحال هادوك لي نوت اللي كيكونوا شويه متعمقين وبحال هادوك لي بوين اللي كيكونوا شويه ما واضحينش. اوكي دونك غادي نمشيو لي نيفو، يعني كيفاش تراسيو لي نيفو دو سيبور ريزيستانس بهاد لو سيستيم دو تريدين ايشيموكو كينكويو. كما قلت بلي لا تي اس، يعني هنا كنهضروا على لي بلا. لي بلا يعني هادوك لي مستقيمات اللي كيكونوا بهاد لي لين غادي نشوفوهم. لا تي اس كيعطينا دي بلا، بارفوا كيكون لينا دي بلا. لا اس اس بي كذلك دي بلا. لا تشيكو حتى هو كيعطينا دي كرو، هو لا كيجون كيعطينا دي بلا. دونك كامل هادوك سون دي نيفو دو سيبور اي دو ريزيستانس اللي كتكون لا فورس ديالهم قويه من اللين حتى اللين، دونك وكتكون كذلك قويه على حساب هذاك لو بلا واش كبير واش طويل مثلا واش قصير. اوكي هنايا كنحط دي بوين يعني بريسيو
يمكن لكم تردوا ليهم البال، بحال مثلا هنايا لي كاسيون ديال لا كيجون لا طون كونسيم باغ لي بخي، يعني كيعطينا دي بوان ايديال باش ندخلو يعني وباش انيسيو دي تريد. اوكي ديجا هضرت عليها، غادي نعاودو نهضرو عليها في لا براتيك. فوالا هنايا هاد لو غرافيك ديال لورو دولار دايلي. فوالا هاد لي بلا علاش هضرت هنا لي بلا اس اس بي هاهما. فوالا هاد لي بلا اوب بلاخر بلاخر هنايا بلا لاخر. لي بيك يعني لي بيك ولا لي كرو لي سومي ديال تشيكو هما اوب هنايا. فوالا هاد لي بيك حتى هما راه كيعطيونا سوا لي بيك ديال باش يمكننا نعرفو لي فيغور شارتيست، يعني لي كرو ولا لي سومي ديال لي فيغور شارتيست، وكذلك يمكن لهم يخبرونا على لي نيفو دو سيبور ريزيستونس. فوالا هاد لو بيك هذا دابا الا شفتو هنايا جا حتى لهنايا لي بخي ما فرونشاش هاد لا زون هادي، وكذلك هنا هاد جا هنا ودار واحد لو بيك. بوركوا دار واحد لو بيك؟ حيتاش ديجا عندي واحد لو نياج هنايا لي جوا كوم واحد لوبستاكل، يعني كوم ريزيستونس لي بخي. دونك جا اوب ريسبيرا حتى جاب الجهد كما كنقولو، من بعد انطلق. اوكي هنا لي بلا كيجون كذلك الا شفتوهم هنايا، واحد البلا كيجون جا البخي هنايا ما فرونشاش هاد لا كيجون، رجع جا تيستا تاني غو تيستا هنايا، عاود رجع جا تيستا، من بعد تخوازيام فوا كيجي كيكاسي هنايا. اوكي لي طونكون كذلك حتى هما. فوالا هاد لي زونغل دغوات اللي كنسموهم. فوالا كذلك دي بلا كذلك، ها واحد البلا هنايا ديال لي طونكون، هادي كنسميها لونغل دغوات، يعني لي بخي هو لي طونكون دار لينا واحد لونغل دغوات. اوكي الا شفتو هنايا قلت بلي لي كاسيور ديال لي طونكون اللي كيجيو يعني سون دي بوان دونطري ايديال. الا شفتو هنايا البخي كاسا لا طونكون ولا كيجون اون ميم طون، دونك واحد لو بوان دونطري ايديال. الا كنا غادي نسميتو نتريديو مثلا كور تيرم. اوكي دونك وهنا غادي ترجعوا لواحد البرانسيب اللي غادي نشوفو من بعد ديال لا نافيغاسيون سير بليزيور انيتي دو طون. دونك انا خدام في لو دايلي يمكنني ناخد واحد البوزيسيون ديال اش 1 هنايا، او بيان واحد لا بوزيسيون ديال اش 4. اوكي دونك عندي ديجا واحد لو راسيو اللي غادي يكون مزيان هنايا. دونك نمشو فوالا هنايا كذلك ها هو كاسا لا كيجو، من بعد كاسا لا طونكون ولا اس اس بي ومشى لو تريد. فوالا شنو عندنا دوطخ؟ شنو عندنا بلوكاج دو بخي بار لي لين ايشيموكو، يعني لو بلوكاج. فوالا لي بلوكاج هنايا يعني لي زوبستاكل، يعني جا لي بخي اشنو كاين هنا واحد لو بلا كيجون يعني حبس لي بخي، بوي كان واحد لا اس اس بي هنايا ديال لو نياج كذلك حبس لو بخي، عاود لو بخي رجع جا تاني حتى هنايا غادي فرونشي هنايا مي ما قدرش حيتاش هاد لا زون هادي قوية. جا هنايا غو تيستا تاني هنايا ما كاساش. الا شفتو هاد لي بوان هادو هنايا ديجا وضحنا علاش. اي فوالا رجعو هنايا لي سيبور شفناهم. شنو عندنا كيفاش نتخاصيو هاد لي سيبور ريزيستونس على تيشيموكو؟ هنا راه كاين لا فيديو ديالو. كنا تعلمنا كيفاش نتخاصيو لي سيبور ريزيستونس بلي شارتيزم، يعني نستعملو هاد لي شوندولي جابوني لي كلوتير. دابا كيمكننا كذلك نتخاصيو هاد لي سيبور ريزيستونس ب لي شيموكو كيكونيو بهاد لي بلا كيما كتشوفو في هاد لو غرافيك هذا اورو دولار اون اش 4. دونك يمكنني مثلا نتخاصي مثلا في لو دايلي، من بعد نتخاصي في
في لو اش 4 من بعد نتراسي في لو 15 مينوت. يعني في هاد الحالة مثلا هنايا اشنو عندي واحد لا كيجون اش 4، يعني هاد لا لين هذا ديجا متخصي هوايا، ديجا تخصيتو. يعني يعني الا كنت ديزوميت، حيتاش دابا انا كاين في باوربوينت هنايا، يعني ماشي في لو غرافيك، ديجا ديزوميت هنايا وكان عندي واحد لا بلات كيجون في هاد لا زون. اوكي، الا شفتو هذا لا كيجون دايلي، يعني كنت ديجا انا في لو دايلي، دونك تخصيت واحد دايلي هنايا، هذا كيجون دايلي اللي كيبان ليا حتى في لو اش 4. دونك الا كتعرفوا باللي هاد لي نيفو يعني ديال لي زونيتي طون سوبيريور، يعني كيجيو عندهم واحد الغول كبير بالنسبه لي زونيتي دو طون انفيريور. اوكي، وكيكونوا قويين هما اكثر. فوالا هنا واحد لا طونكون، الا شفتو هاد لي لين هادو راه ديجا لي بخي كيجيو كيتيستيوها شحال من مره، عاد من بعد كيكاسيو. اوكي، هنا جات كاسا، اوب عاود جا دارو واحد البول باك هنايا من بعد الي. فوالا مشى لا اس اس بي دايلي. دونك هنايا il suffit انك بالك مثلا واحد البلا، يعني هذا راه واحد البلا، يعني واحد السوبر ريزيستونس اللي غادي يكون واضح في مثلا في لي زينيتي الصغار، مثلا في اش 1 ولا في 15 مينوت. الا شفتو هاد لو بلات هذا كيجون، فوالا شوفوا هنايا راه هو كوريسبون لواحد البلا اس اس بي. لي بخي جاو حتى لهنايا، رجعوا يعني رجعوا من بعد كانت لا فورس بوي لا كاسيون. اوكي، فوالا هاد النيفو كذلك اللي كوريسبون على تي اس دايلي. دونك انا الا كان عندي واحد النيفو دايلي وكان قريب منو واحد النيفو ديال اش 4 ولا اش 1، كنخلي لو دايلي. اوكي، يعني كنعطي الاولويه لهادو ديال لي زونيتي طون الكبار. اوكي، فوالا واحد لا اس اس بي دايلي. شفتو لي بخي هنايا فاش كاساو ايزيتاو كومبيان، يعني شوفوا هاد لي بوجي هادو 3 بوجي ايزيتا، من بعد اوب جا دارو واحد البول باك على هاد لا زون بوي غادي. هنايا في هاد لو غرافيك هذا كما كتشوفوا بلي لا طوندونس كليرمون اوسيير. دونك فوالا هادو تحت لي بخي و لو تشيكو لي ليبر، و كيكون فوق البخي وفوق لو نياج. فوالا. دونك في لا فيديو الاخرى في الكماله غادي نهضروا على لي سينيو ايشيموكو كينكوهيو، كيفاش نتريديو به ومزيان، كيفاش ندخلو لو مارشي، كيفاش نخرجو، يعني لي بوين دانفاليداسيون. اوكي، هادشي نشوفو ان شاء الله في لا فيديو سويفونت.